السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم النهاردة صديقكم اللطيف شلبي. أهلا بيكم يا حبايبي في قناتكم سوبر ماما. أنا النهاردة بتكلم مع حبايبي الصغننين، عايز أعرفكم يعني إيه آداب الطعام. أول حاجة يا حبايبي لازم نغسل إيدينا كويس بالصابونة قبل الأكل وكمان بعده. تاني حاجة لما نقعد على الأكل نقول بسم الله الرحمن الرحيم. وتالت حاجة إن إحنا بعد ما نيجي ناكل ما نتكلمش علشان الأكل بيبقى في بقنا، فما ينفعش نتكلم، نحترم الأكل. ورابع حاجة النظافة طبعا من الإيمان، ناكل وما نوسخش حوالينا، ودايما تكون المكان نحاول نحافظ عليه قدر الإمكان. رابع حاجة بقى لما يكون الأكل مش عاجبنا ما نقولش يا ولا إخي حرام، لأن دي نعمة ربنا. لا بالعكس، الرسول صلى الله عليه وسلم، يلا قولوا عليه الصلاة والسلام، الرسول صلى الله عليه وسلم عليه أفضل الصلاة والسلام كان لو عجبه طعام بياكل ويشكر ربنا كتير ويقول الحمد لله، ولو كان أكل مش بيعجبه كان بيزيحوا عنه ومش بيتكلم عليه ومش بياكله، ولكن ده اسمه احترام النعمة. ودايما في الحالتين نشكر ربنا ونقول الحمد لله الذي رزقنا هذا من غير حول منا ولا قوة. طب ونعمل ايه تاني؟ احنا دايما واحنا بناكل نبقى مركزين في الاكل، ما ينفعش نتفرج على التلفزيون او نمسك الموبايل، صح ولا ايه يا صغننين؟ نبقى مركزين في اللي بنعمله. يبقى نراجع تاني الخطوات. اول حاجة هنغسل ايدينا بالصابونة كويس قوي. وتاني حاجة هنسمي ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. وبعدين رقم 3 ما نقولش على الأكل يع أو إخي علشان حرام. وبكده أكون قدرت إن أنا أفهمكم أو أوضح لكم آداب الطعام. دمتم سالمين وبألف خير يا روح قلبي. شكرا ليكم إن انتوا اتفرجتوا عليا وسمعتوني. لو حبيتوني قولولنا في التعليقات وانا اتكلم لكم على حاجات تانية كتير. شكرا يا حبايبي، مع السلامة. تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. سلام.